السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا باشمهندسين؟ يا رب تكونوا بخير ان شاء الله. في البداية كده انا كنت حابب اسأل سؤال، يعني انا ليه دايما لما بنيجي نحط اكل في الميكروويف، بدخل الطبق، احط الاكل في طبق ازاز مثلا، واجي ادخل الاكل واظبط الميكروويف مثلا بعد دقيقة الاقي ان الاكل طالع سخن والدنيا زي الفل ومستوي كويس جدا، والاحظ كمان الاغرب والاغرب ان الطبق نفسه مش سخن بنفس درجة السخونية اللي بلاقيها في الاكل. تمام، ايه اللي بيحصل بالظبط؟ ايه اللي بيحصل؟ هل الموجات بتاعت الميكرويف دي بتخش بتعمل ايه بالظبط، او بتتخيل ايه، بتختار بتعمل ايه بالظبط؟ هنعرف الموضوع ده النهارده، وهنتكلم فيه كمان في المجال الطبي بيسموه شورت ويف اند مايكروويف فيسيوثيرابي، او زي ما احنا هنتكلم عليه كمهندسين اجهزه طبيه هنقول عليه دايثيرمي. الكونسيبت بتاعنا النهارده في محاضرتنا هنعرف الدايثيرمي، مهم جدا تعريفه. هنتكلم عن التايبس بتاع الدايثيرمي، هنتكلم عن الشورت ويف دايثيرمي والمايكروويف دايثيرمي، هنتكلم عن البنفيتس بتاعت الدايثيرمي والبروبرتيز بتاعت الشورت ويف دايثيرمي. في البدايه خالص الدايثيرمي كترمينولوجي هو ثيرابيوتيك تريتمنت بيستخدم للماسلز والجوينت اسوشيتد بينز. يعني انا عندي بين في الماسل او بين في العضلات او الجوينتس اللي هي المفاصل، ابدا ان انا الدايثيرمي ده اختيار موفق جدا بالنسبه لي. طب يعني ايه اصلا كلمه دايثيرمي بمعنى عام؟ دايثيرمي يعني دايا يعني عبر، وسيرمي يعني حراره، فبالتالي هيبقى معناها ثرو هيتنج، عن طريق الحراره. يعني بالتالي انا بعمل حراره، بعمل حاجه تخليني ادخل حراره او اعمل بروديوسنج هيت للتيشو او النسيج اللي موجود في الجسم، سواء كان نسيج عضلي او كان نسيج للجوينتس. طب السؤال هيجي على بالنا، يعني الفرق بقى. احنا دلوقتي بنعرف، اللي نعرفه اغلب الناس نعرف ان الالكتروسيرجري، نعرف جهاز اسمه الالكتروسيرجري بيستخدم في العمليات، بنقول عليه جهاز الدايثيرمي. ايه دخل بقى الالكتروسيرجري بتاع جهاز الدايثيرمي بتاع العمليات بان احنا نعالج المسلز والجوينتس؟ ايه الحكايه بالظبط؟ هو كل الحكايه زي ما انا قلت في التعريف بتاع الدايثيرمي، هو انا بعمل حاجه تبروديوس الهيت، تبروديوس الحراره، فبالتالي هبدا ان انا استخدمها في الثيرابي. الالكتروسيرجري ما هو الا بيستخدم برضو جزء من الدايثيرمي، من ضمن التقنيات اللي بيستخدمها هو بيستخدم حاجه اساسيه وهو جزء من الدايثيرمي، عن طريق ان هو بيعمل بروديوسنج لهاي فريكوينسي اي سي كارنت، او تيار عالي التردد. التيار العالي التردد ده لما بيخش على السطح بتاع النسيج بيعمل عليه تأثير حراري، وطبعا من قدرة الانرجي بتاعته تبدأ ان هو يعمل كاتنج للتيشو، واحيانا ممكن لو انا حسب المود اللي انا عايز اعمله اقدر ان انا اعمل كمان كوجيليشن، اقدر ان انا اعمل كوجيليشن للمصل اللي موجوده عندي. بالنسبه بقى للدايثيرمي فاحنا هنتكلم بقى هنا بصيغه عامه. التقنيه نفسها اللي هي عبر الحراره، ان انا بستخدم حاجه تعمل لي حراره على الجسم من غير ان انا اعمل بقى سيرجري نفسها. تمام، اتمنى نكون هنا وضحنا الفرق. لما نيجي نقول بقى معنى ايه دايثيرمي، يبقى انا هستخدم نون ايونايزنج الكترومagnetic انرجي من الراديو فريكوينسي سبيكترم، او اللي احنا هنقول عليهم مثلا عندنا الشورت ويف والمايكروويف الكترومagnetic ويفز. هنلاحظ هنا ان الشورت ويف والمايكروويف دول عندهم طول موجي اعلى من الانفراريد، وعندهم تردد اقل من الانفراريد طبعا، واقل من الفيزبل لايت. طيب البرنسبل بتاع الدايثيرمي بدايه خالص هنلاحظ ان عندنا قبل ما يحصل اي انجري لاي نسيج عندنا، هنلاقي ان هو الجزيئات بتاعته متوزعه بطريقه محدده. لو نفترض مثلا النسيج اللي هنا ده نسيج دهني او سبكوتينيوس لاير، السبكوتينيوس لاير دوت متوزع بطريقه محدده او ليه طريقه معينه. الموليكيولز دي اللي هي الجزيئات دي بتبقى جواها ذرات، الذرات دي بيبقى فيها بوزيتيف بروتونز ونيجاتيف الكترونز، بيبدا ان هم مع بعض ان هم يتجمعوا داخل النواه، فتحصل عمليه استقرار. ذره مع ذره مع ذره هتعمل لي جزيء مع جزيء هيعمل لي التيشو، واصبح التيشو ده في نسيج في حاله استقرار وحاله توزيع تام. هيبدا بعد كده ان حصل انجري، حصل مشكله، حصل مثلا انفلاميشن، حصل تغير في العضله نفسها او في النسيج نفسه. هنلاحظ ان الدايبولز ديت حصل فيها تغير، هتبقى irregular. تمام، فبالتالي انا لما اجي استخدم الدايثيرمي تكنولوجي هبدا ان انا اعمل دي ارينجمنت للدايبول موليكيولز للبريفيوس ستيج بتاعت البولاريتي. باختصار شديد انا لما باجي ادخل مثلا موجات الميكروويف في النسيج، الموجات نفسها لما بتيجي تخش بتعمل زي اصطدام
تمام اصطدام ما بين الجزيئات وبعضها، فتحصل حركه. الحركه ديت لما بتحصل بيبروديوس عنها الهيت، وده اللي احنا كنا بنتكلم عنه في الدايثيرمي. الهيت دوت بيسبب لي تغير جذري خالص من الريجولار، وتصبح مره تانية للبولاريتي. الافكت بتاعته بتبقى دي، بس لازم اكون مستخدم تردد معين والتول موجي معين عشان اعرف احدد المكان اللي انا عايز اعالج بيه بالظبط. طيب في البدايه خالص التايبس بتاعت الدايثيرمي هم مش بس مقتصرين على الشورت ويف والمايكروويف، لا احنا عندنا كمان اللونج ويف دايثيرمي والالترا ساوند دايثيرمي والليزر دايثيرمي. فالموضوع متوسع جدا. احنا هنتكلم عن الشورت ويف والمايكروويف دايثيرمي لان هم يعتبروا قريبين من بعض، وان هم جهازين مهمين جدا في مجال العلاج الطبيعي. دلوقتي لما اجي اقول دايثيرمي اقدر ان انا اقول ان هو كثيرابيوتيك ايجنت، كعامل معالج للعضله او للجوينت او المكان اللي انا عايز اعالج بيه. فانا هتكلم بصيغه عامه اقدر ان انا اصنفهم يا اما بشورت ويف يا اما مايكرو ويف. الشورت ويف بقدر ان انا ده جهاز الشورت ويف دايثيرمي هنعرضه برده في فيديو ان شاء الله قدامنا قدام. بيدي زي بالسز او كونتينوس. انا بقدر ان انا احدد ان انا اديله يا اما بالسد ويفز يا اما كونتينوس ويفز. كمان برضو معلومه لينا لازم نكون عارفين ان دايما اجهزه الشورت ويف دايثيرمي او دكاتره العلاج الطبيعي بيفضلوا دايما الشورت ويف دايثيرمي اكتر من المايكرو ويف دايثيرمي، وده لان سبب المايكرو ويف دايثيرمي بيبقى ليها افكتس نيجاتيف افكتس اكتر من الشورت ويف دايثيرمي. البنفيتس بتاعت الدايثيرمي قد ايه هنعرف الجهاز ده جميل جدا. ان الانتنس هيت بتاعته لما باجي ادخل الويفز الالكترومagnetic ويفز او الشورت ويف، الموضوع ده لما بيعمل زي ما احنا قلنا بيعمل تصادم بين الجزيئات وبعضها عشان تبدا ان هي تتجمع مره ثانيه، بيعمل بين ريليفنج. ببدا ان انا احس ان الالم بدا يقل، بتحصل زي تفاعلات كيميائيه في الداخل، احس الالم بدا يقل، احس ان بيبقى في بيتر فلكسبيليتي، في مرونه اكتر في الموضوع. كمان بيقلل طبعا الانفلاميشن. لو انا عندي التهاب موجود في العضله فانا هبدا ان انا عن طريق الهيتنج ابدا ان انا اقلل الانفلاميشن. طبعا الموضوع ده طبعا اتوسع اكتر، بقى في حاجه اسمها عندنا هايبرثيرميا وبقى ان احنا نعالج فيه الكانسر، فالموضوع بقى متوسع وبقى جهاز جميل جدا. طبعا من ضمن الحاجات الجميله جدا ان هو بيعمل امبروفنج للسيركيوليشن، وده بيعالج الدوره الدمويه بتاعه الجسم. عندنا حاجه كمان اسمها الكتريتيف هيلينج. لو انا عندي مثلا تعب او في حاجه معينه انا عايز اتعالج منها اقدر ان انا احسن من العلاج باستخدام الدايثيرمي. لما نيجي بقى نتكلم عن الشورت ويف دايثيرمي لازم ان احنا نكون محددين، او اغلب الدكاتره العلاج الطبيعي بيبقوا محددين التردد الفريكونسي بحوالي 27 و12 ميجا هرتز. الميثود بتاعت الهيت بتاعت الترانسفير زي ما احنا قلنا انا بحول الكترومagnetic ويفز او شورت ويف ديت لهيت افكت، تبدا ان هي تعمل حراره، تعمل تسخين، تحرك، فبالتالي جزيئات تتحرك مع بعضها، فبالتالي يحصل السخونيه، تحصل الهيتنج. المانر بتاعت الدليفري او طريقه الدليفري بتاعتها يا اما بتبقى كونتينوس يا اما بالسد. طبعا دكاتره العلاج الطبيعي بيقولوا عليها شورت ويف ثيرابي، طريقه العلاج بالشورت ويف. ده فيديو هيوضح لنا This is the shortwave therapy machine, make Curapulse 419. To switch the machine on, use this dial to the far left of the machine and switch it from 0 to 1. You then want to choose whether you're going to use continuous mode or pulse. So this is known as the pulse repetition rate, these numbers here. So obviously this dial is pointing to continuous, but I can change it to pulsed and choose my rate by just turning the dial clockwise. Once you've chosen your pulse repetition rate, you're then going to set the time that you want to treat your lesion for. So you push the plus button to add, and it adds each 30 seconds at a time. Then finally you're going to increase the peak pulse power, and this is numbered from 1 to 10, 1 being 10%, 10 being 100%. And you can steadily increase the dial and you will see the gauge here increasing, so you go up to the desired peak pulse power that is appropriate for the lesion that you're treating. Once the treatment has finished, always turn the dials back to 0 and turn the machine off.
للماشين بتاعتنا. تمام يا جماعه. من ضمن الثيرابيوتيك افكتس بتاعت الشورت ويف ثيرابي ان هو طبعا هيعلي الانكريزنج للبلاد فلو، هيساعد ان هو طبعا يحسن من الانفلاميشن، هيحسن من لو انا عندي ووندد او عندي في جرح معين اقدر ان انا احسن بالهيلينج بتاعه. لو في عندي كولاجين تيشوز، في ديب كولاجين تيشوز، دلوقتي في عندي بعض الامراض اللي موجوده في الجلد اقدر ان انا احسنها، هقلل طبعا من الجوينت ستيفنس، اقلل من المفاصل الستيفنس بتاعه المفاصل، ابدا ان انا كمان اعمل ريليفنج للديب ماسل والبين سباز. ليها ميثودز اكتر من ميثود الشورت ويف ثيرابي. الاندكشن فيلد والكاباستيف فيلد. ده قدامنا هنا شكل الكاباستيف، احنا بنقولها كاباستيف لسبب هي لانها تعتبر شبه نفس شكل الكاباستور. اما الاندكشن فيلد فده بيبقى كانه شبه برضو الاندكتور، فانا بلف سلك حوالين المنطقه اللي انا عايز اعالجها. هنتكلم اكتر في الطرق ديت، وفي هنخش في تفاصيل بتاعتها في المحاضرات الجايه ان شاء الله. في النهايه انا كنت حابب ان انا اشكركم، اتمنى ان احنا نكون افدتكم النهارده في وقت قليل. وسؤالنا اتمنى ان انتم تجاوبوا عليه. ايه هي الاجهزه المستخدمه اكتر في العلاج للماسل بين والجوينت بين بجانب الشورت ويف والمايكروويف دايثيرمي؟ جاوبوا على السؤال، وان شاء الله اكتر الناس اللي بتتفاعل معانا في الصفحه في الاجابه على الاسئله اكتر هيتعلقوا اساميهم في اللوحه الشهريه الشرفيه بتاعتنا في الصفحه بتاعتنا، وكمان ممكن يكونوا طبعا محظوظين ان هم يكسبوا كورس في مجال من الاجهزه الطبيه من اختيارهم. شكرا لكم والسلام عليكم.